تبارك الله هادو الدويرات ديال النحل جايبينهم ماليهم تيرعاو هنايا، ما شاء الله تبارك الرحمن. شوفوا الطبيعة يا سلام. دابا راه بدات تشرف الطبيعة كما تيقولوا، النوار بدا نوار والربيع بدا شوية تيبهات، ما بقاش كما النهار الاول، ولكن ما شاء الله تبارك الرحمن هادشي غزال. هانتوما عندي واحد مرت لوسي جات تلفني هنايا، غتدفعني هنا وتزيد. هانتوما قلت لك داكشي خصها دير. شوفوا تبارك الله السد. دابا غنمشيو ديك القهوة راه فين هي، غنمشيو ليها ان شاء الله باذن الله تعالى. هانتوما المتتبعين ديالنا، المهم جينا للطبيعة. هانتوما تا بلادي، بلادي العالية، عالية بسواريها اولا الله. شوفوا الاطلاله، يا سلام يا سلام يا سلام. اتاونا في المتتبعين كي بقات. هانتوما هي تاونات جات على الجبل. ما شاء الله تبارك الرحمن. طبيعة خلابة والنحل هنا عندك يا نادية، شدونا عن النحل هنا يرحطوا علينا. شوفوا ريحة الصحتة ياك ما دورنا حدا حدو. اجي هنا شوف، لا تجي يقدر. هانتوما هادو النحل كاملين تبارك الله ما شاء الله. الله يوفر الانتاج هذا العام ان شاء الله لهذا السيد، شكون ما كان هذا اللي حط هاد النحيلات هنايا، الله يسر له الامور فيهم. هي لقيتي السحتر؟ لقيتي هذاك اللي تيديروه في القهوة. هانتوما المتتبعين كما قالت لي كما قالت لي مرت لوسي، ها انتم هادي هاد الربيعه هادي تنديروها حتى حنا مع الحرشه. شنو سميتها بعدا؟ حليحله. هادي هي حليحله، انا ما عارفاش السمية ديالها متتبعين، انا نعرف مشيشترو. مشيشترو ياك، مشيشترو حتى هو تنعرف هادي. ايوا المهم هادي غندير، هادي هي المتتبعين غندير لكم بها الحرشه. تسناو الفيديو ديال الحرشه ديال حليحله. هادي هي حليحله، ها حنا نجنيوها ان شاء الله باذن الله، وندير معكم واحد الفيديو ديال الحرشه ديالها بالاعشاب. يا سلام. هذه هي حليحله، وجايين ما جايبين معنا لا صويك لا حتى حاجة، جايين عاد تنزطمو. شتو المتتبعين. المهم كاين هنا تتكون الاعشاب هنا في اقليم تاونات لا تخمم، اعشاب تبارك الله ما شاء الله. راه اللي بغى الاعشاب هنايا راه الخير كاين، يعني الاعشاب موجودة ما شاء الله. او النحلة كما عندنا ناديه ديال بحالنا. يا اختي والله الا بلاصتها الناس جايين لهنايا ما شاء الله. شوفوا الجهة ديال هنا، الجهة هذه ما شاء الله تبارك الرحمن، الخير كاين وصاف. المهم المتتبعين ديالنا حنا راه باقيين شادين الطريق باش نشوفوا نمشيو لبلاصه ديال السد، البلاصة اللي هي مشهورة تيبينوها في الانستغرام ولا تيك توك فيسبوك. هذه هي البلاصة المعلومة. المهم راه حنا غاديين دقه دقه، الناس كاملة خارجه. اليوم راه الحد، يعني الطريق تبارك الله عامرة. شوفوا تبارك الله الورود ما شاء الله، شوفوا الخيرات ديال الله سبحانه وتعالى. المهم الشتا طاحت هذا العام بكثرة، الزراع، الفول، النوار، الماء، كل شيء خير موجود. المهم هذه هي تاونات، تاونات كلها تبارك الله تكسات بحله جديدة، النوار ما شاء الله، الخير. المهم ما شاء الله، اللهم ديمها نعمه يا ربي ويحفظها من الزوال. الله يعطينا تبارك الله هذا العام، عطانا الله سبحانه وتعالى واحد الخيورات ما عنده، والله حنين كريم على الانسان. البشر هو اللي شوية خايب، اما الله سبحانه وتعالى راه تيعطينا كل حاجة في وقتها. كما تنقول الارض راه ارتحت، الراحة ديال 7 سنين او ديال 6 سنين ديال الجفاف عطات هاد الخيرات هادي تبارك الله. الربيع ناض بكثرة، هانتوما تتشوفوا، شوف ما شاء الله. هانتوما بابونج، هذا هو بابونج ما شاء الله. ها ناديه، هذا ماشي بابونج، هذا بابونج. ونجنيو شويش، ها نجنيو شنو، نجنيو شنو شوية، ما نتعطلوش. هي اجنيو صاحبتي شوية، حنا ماشيين عاد تنتساراو. كي قلتيها ولا رجعتي في شوفي ما شاء الله. شوف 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 شوفوا كلها بابونج، كلها. احنا متتبعين، احنا وصلنا للسد. المهم هذا هو السد، هذا كامل ماشي السد، هذا هو اللي تيبان لكم في الانستغرام كما قلت لكم، اليوتيوب، الفيسبوك. المهم هذا هو السد، انا بشحمه ولحمه انا جيت حتى لهنا المتتبعين. هانتوما شفتوا الطبيعة تتحمق، الدنيا مع اليوم الحد تبارك الله الناس خارجه، الناس تتمنظر ما شاء الله، طوموبيلات كل شيء راه خارج. زعما اليوم الحد تيديروا النزهه، الناس جاية تغدات هنا، دار غداة هنايا، كاين اللي جاب غداة وكلا، والناس خرجوا وليداتهم شافوا الدنيا. الربيع المهم السد راه ماشي دابا، واخا تشوفوا هاد البلاصة هادي راه ماشي من ديك الجهة وداير وهو حتى لتحت، السد كبير بزاف. هانتوما الضو، شوفوا الدنيا كيفاش دايرة. شوف الفلوكه، الناس يركبوا في الفلوكه، اللي باغي يركب تيركب. المهم هذا هو السد ديالنا. ايوا نتمنى ان شاء الله يكون الاعجاب بكم هذه الجولة هذه الرائعة والجميلة، من الاعجاب ديالكم ان شاء الله باذن الله تعالى. ايوا شكرا لكم على المتابعة، ديروا لنا اللايك الا عجبكم هذا الخرجه، عجبتكم ديروا لنا اللايك، اشتراك، فعلوا جرس يوصلكم كل جديد. الله على الطبيعة كي عامله. شوف شوف جبل سيدي بنينه كي تتبان. زوينة اختي، اللهم لك الحمد. يا اختي الدنيا غزال الله تبارك الله، ما فيه وصال. شحال هذه الماء كيف يحبوا. وصلنا نوصلوا حتى لهيه لتحت. مع الحد هاد النهار تبارك الله الدنيا عامرة ما شاء الله، كل شيء جاي. دابا هادوك كيف الايفون غيبانو نيشان دابا ما باينينش مزيان. هي وراجلها جالسين بعدا حدا. ها هو التلفزيون. ماما هضري مع هاد الولد راه بعد منه يحيى، بعد خوك يحيى، سميتك هشام. الصحفي صحفي هشام، عندك جرأة الصحافة. ها اسمعي، ها لا بين وجهي. بين وجهي. هشام شكون تلاقيتي يا هشام؟ لا العروسة. هي سولتيهم شنو قلت لهم؟ قلت ربح. ايه قالوا لي مازال ما سالينا، دابا جينا غراحه، دابا جينا غراحه ومازال دابا غنرجعو نكملو. سمعتوا احنا جبنا لكم قرار. جاو غير راحة. لا لا غير ما بغاوش يقول، ما بغاوش يحرقوا المراحل، ما بغاوش يحرقوا لك المراحل باش تبقى متبعة. لا ما نعرف. والله الا متتبعين راه تلاقينا، راه شفنا هنا عريسات ديالنا ديال اقليم تاونات، هنايا راه شفناهم في تاونات في السد في الطبيعة هنايا. هانتوما الشمس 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 الشمس، هانتوما غنقلب لكم الكاميرا والله العظيم. ايوا هادشي اللي كاين، هذا هو الخبر المهم. المهم كاع المهم وليد شنو سميتها؟ ريم. دورين. وليد وريم في اقليم تاونات جاو يتنزهوا اليوم الحد، ما كاين حد. دابا عاد مبينين الكاميرا مبينة مزيان. هاتي فاطمة. هانتوما المتتبعين واحدة طبيعة حمق. حيدة حيدة سميتك، حيدة شيماء. شيماء حبيبة، حيدة شيماء. الطبيعة كي دايرة. الطبيعة هنا تتحمق المتتبعين ديالنا. هانتوما شفتوا الطبيعة غزالة. هيدا شيماء باش ما نصوركش ما نبينكش. هي واعر كعتي هكا مباشرة احسن. نصور ماما هاد التليفون. ماما دوري لهاد هكاك صورنا. المهم المتتبعين ديالنا هذه هي اقليم تاونات، هي هذه. كنشد. المهم هذه ما تتشوفوا الدنيا غزاله ما شاء الله تبارك الرحمن. هي بلادنا، بلادنا يا راس بلادنا. الوحدة، هذه الوحدة. تاونات يا زين البلدان. قولي هاي كما توصفوها في في الفيسبوك وفي سميتو. المهم توصلوها سويسرا المغرب، سويسرا المغرب. هذه هي سويسرا المغرب في وقت الربيع. صراحة كلام واعرة. هي تتحمق الدنيا غزاله. دابا متتبعين خليكم مع فيديو واحد اخر غادي سميتو. هنا تنتهي مع الفيديو ديال الطبيعه، ندير لكم فيديو اخر ان شاء الله باذن الله. يلا تبارك الله عليكم. هنا الناس واقيلا حرصات ولا شي حاجه.